بسم الله الرحمن الرحيم. قال صلى الله عليه وسلم: من أطعم مسلما على جوع أطعمه الله من ثمار الجنة. في هذا اليوم الفضيل الجمعة 27 من شهر يونيو لسنة 2025، من هنا من شمال غزة، من بين الركام والدمار، في هذه الأوقات الصعبة التي يشهدها شمال غزة، سنقوم إن شاء الله بإعداد وتجهيز لكيت الطعام لأهلنا النازحين الجوع في شمال غزة. يأتي هذا الإنجاز والعمل العظيم بتبرع سخي وكريم من مؤسسة السالك فاونديشن انترناشونال. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يتقبل منكم وأن يبارك في عملكم وأن يجعل هذا العمل خالصا في ميزان حسناتكم. بالعالم مسكون يصوم. تعطي تحتاج إليه وكان سعادتك فيها تسأل أين ترى عياض الحياة.